هذا الفستان بيلبق مع الشنطة. هذا بيلبق أكثر مع الشنطة. أنا عم أقول لك هذا أحلى. لا هذا أحلى. خلص ما تزعلوا، رح أشتري الاثنين. ها؟ رح تشتري الاثنين؟ مرحبا، كيفكم؟ بعد يومين عيد، خلينا نشتري فستان لغزال. يلا. أنا بعرف وين محل البنات. يلا وين محل الأولاد؟ من هون، من هون زينو؟ من هون. يلا جيبيهم لنيسون. يلا كم واحد صاروا؟ ثلاثة. ثلاثة؟ بدنا ناخذهم كلهم ولا ننقي واحد حلو؟ كلهم. كلهم. ما في سؤال. يلا امشي. بابا، زين وتيم كمان عم بينقوا لهم ثياب. لسه ما خلصنا، لسه بدنا نجيب الشنطة وبدنا نجيب الكندرة وشو كمان؟ عليك لقطة كندرة. لا هذا قديم. بدنا نجيب واحد جديد للعيد. تعالي شفت شغلة. يلا ورجينا شو شفتي. عم شوف فساتين إلسا، ما بعرف فساتين. تعالي تعي نشوف تيم، تعي نشوف تيم بالأول. تعي تعي نجاكرو لتيم. تعي تعي بدنا نزعجه. بدنا نزعجه. والله حلوين. تقيس؟ كأنه عليها شعار ال PlayStation ولا لا؟ هي شعار. يلا بس خلصوا اخواتك بتفوت بتقيس. يلا حلوين. لا ما بدنا اسود، يعني هو لك وما نقى اسود يا جماعه، بس اخذ شيء. ما فيني اخذ لبس ما فيه اسود. بحب اللون الاسود. اللون الاسود هو ملك الالوان. Nice. Wow wow هذا حبيت. بجنن. حلو، تعال اعمل لنا لقطة إخراجية. يلا روح. حلوة مو حلوة؟ بجنن. يلا شوف شوف شو بده يجي يمشي مثل الممثلين. واحد اثنين. شو؟ هدول اخترنا هدول. أحلى شيء. اي هدول أحلى شيء، لأنه الباقي ما طلعوا كثير حلوين، وبنفس الوقت تبع القلب قصته أصلا ما طلع حلو. مزبوط. يلا امشي خلص اشترينا هدول. هلا الي مثل العادة بابا، شو رح تشتروا لي بالعيد؟ اسمعي ولا شيء. سمعتوا؟ جرابات. والله لا احط لك اياها بالفيديو. ايه هدا. شو؟ بقول لك كل عيد هيك بيعملوا فيني، شو بيشتروا لي؟ جرابات. جرابات. لا هو بيلبس شغلات حلوة. أنا؟ ايه عندك هديك المرة اشتريت. لا هو عم يضحك عليكم، هديك المرة اشترى. لك أنا بشتري لحالي، بس وقت بقول لهم اشتروا لي شيء شو بيجيبوا لي؟ جرابات. جرابات. يلا البسي بوتك. هدول مصاري نحطهم هون. هيك. اختفوا المصاري. برافو، سقفوا له. وين المصاري؟ حطيتهم بجيبتك؟ لا لا. فضحنا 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 ملايين المتابعين. هاي المصاري. هدول اعتبروا ما حدا شاف، انا ما شفت شيء. عندك مستقبل بيض؟ فضحنا قدام 4,500,000. شنطة سفر سافر فيها على العيد، يلا بشتريها. شرينا ثياب العيد، خلونا نروح ناكل ايس كريم. شو جبت تيومة؟ هي برجر مع لحمة. برجر مع لحمة، زينو؟ نطلب برجر مع لحمة؟ صحتين. غزولة. برجر دجاج. صحتين وهنا. يلا كلوا، تعبوا الاولاد، كنا اليوم عم نتسوق لعيد الاضحى. الحمد لله. ذوق البطاطا مالحة. مالحة؟ طعميني. مالحة بس طيبة. صحتين. طيبة؟ أمانة هي طيبة ولا اللي بتساويها ماما أطيب؟ بتساويها ماما أطيب. غزل هي طيبة ولا اللي بتساويها ماما أطيب؟ ماما. ماما؟ عم تكذبوا ما مشان ماما بس تشوف الفيديو ما تعمل لكم مشكلة. لا أبدا. تيم هي أطيب ولا اللي بتعمل لك إياها ماما؟ اللي بتعمل ماما. وهي إجا البومز تبع تيومة، عطيها. يا عيني سخن. أنا رح ضيف المتابعين. وين بيودينا هذا الطريق؟ هلا هيك نحن رايحين على البيت إن شاء الله. الحمد لله وأخيرا. وأخيرا. تعبتوا اليوم؟ تعبتوا؟ تعبتي غزولة؟ بس تسلينا معكم. تسلينا ما؟ كم يوم بيان للعيد يا أولاد؟ بيان 3 أيام، اليوم الجمعة، بيان إن شاء الله 3 أيام. ما بنعرف إذا بنلحق ننزل الفيديو أو لا. طيب يوم الجمعة. يوم الجمعة. طيب الجمعة. يا عليكي شو غليظة. كده ننزل هذا الفيديو؟ رح منتجو، ما بعرف امتى بينزل ان شاء الله. ان شاء الله انا بصير بمنتج. ان شاء الله نتعلم على المونتاج. انا بصير بمنتج كل يوم. ان شاء الله. ما بقى يلا سنتين. ليكو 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 شو عم تلعب. خسرتي. اذا طلعتي عن الخط بتخسري. برافو برافو والله، وليكو عم تعرف. بدها شوي. ليش عم تكون طيب مش شو بدك؟ كولا؟ كولا وقصب. كولا. شوي سكرت. ناي. افتحي لي بابا، افتح لي هاي البيضة. سنتروني. okay. طيب. صح. تيما؟ والله كثير حلو، عم حاول اعمل هيك مشروع. مشروع. انت كولا على الحل شبت؟ لا كولا وفرامة تفاح. تفاح؟ والله بنحط الحزام بيننا خلاص. متحمس ها؟ okay. ليك زاين بلش. بعدين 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 اثنين. حلوة تيمو. ثانية. حبيبي اكسب لقدام. هلا انا بس غزل عندها مشكلة عم نساوي لها اياها. يلا هلا. جهزت غزل. يلا زينو اعمل وحدة قلبة. okay. يلا تيم وحدة قلبة. رح جرب اعمل ثنتين بنفس الوقت. يلا. حلو برافو قوية. Und springen und fester. برافو. حلوة؟ ايه. برافو. برافو زين. ايه sehr gut. يلا تيمو. شو عمل؟ يلا اقلبها. اقلبها؟ رح عاملة مرتين. يلا مرة واحدة. صعبة wow. بدي على العيد كمان اجي. ايه بنجي على العيد يلا. Nach oben, kräftig. واحدة. حلوة. عم تزبط كثير. يلا زبطها. واحدة. برافو. برافو. انا غلطت دخلت. هلا لا. حط لكم انه انتم زعلانين. لا ليش؟ بالعكس. قوية غزال. عم تروح لقدام. غزال حاولي اعملي back flip. اوبا. غزال حاولي اقلبي لورا. بدها تقدر بدها بس ما عم تقدر. شفتك شفتك ولا جماعة. كان قاعد زين ولا عم يلعب. Hi baby. Hi baby. نزلها على اليوتيوب؟ لا. نزلها؟ مالك معلومة؟ هون اللي كبار. أبي صورني. لا ما رح نزلها. هون اللي كبار بيعدوه. أنا بيبين علي من هنا بابيات. أنا الكبيرة. أنت كبيرة؟ قديش عمرك؟ 20. أنا بيبين علي من وش أمينة ما رح ينزل، لسه عم ياخذ لقطات مع غزل. والله لنزلها. لا لا حلفت. لا please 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 خبش خبش. هو قال لي ما رح نزلها. تحدي، بنزلها ولا ما بنزلها؟ ما بنزلها؟ يا تيم حتشوفها هي اللقطة بعد يومين على اليوتيوب. أبي بس أقول لك شغلة، يعني بينت وشك. ايه بحسب بيعمل cut على وشي. ما شاء الله ما في يعمل cut. وأنا بعمل cut على قطة. عادي عندي كمبيوتر كنت بلعب بالألعاب. رح تنزل. رح تنزل. رح تنزل. لا ما رح تنزل. يا أولاد رح تشوفوا هذا الفيديو، تحدوني الأولاد إنه ما نزلوا، رح نزله.